أصوات الأرض من الأعماق العربية إلى عالم الفن، مشروع يمثل سابقة في عالم الصوتيات أعلنت عنها المنصة الفنية المختصة بالثقافة الموسيقية. المشروع عبارة عن أصوات يتم تسجيلها من أعماق الأرض من 5 بلدان عربية بتضاريسها المتعددة باستخدام تكنولوجيا حديثة تقرأ الملفات الطبوغرافية وتحولها إلى أصوات. المشروع يهدف إلى فتح آفاق جديدة في مجال الفن والموسيقى وإنتاج أغاني كاملة على وقع الألحان المستنبطة من الأرض.